أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مرحبا يا نور عيني مرحبا يا نور قلبي مرحبا يا نبي سلام عليكم مرحبا يا رسول سلام عليكم حاج الحرمين مرحبا يا حبيب سلام عليكم مرحبا صلوات الله عليكم حاج الحرمين مرحبا أشرق البدر علينا مرحبا فاختفت منه البدور حاج الحرمين مرحبا مثل حسنك ما رأينا مرحبا قد يا وجه سرور حاج الحرمين مرحبا أنت شمس أنت بدر مرحبا أنت نور فوق نور حاج الحرمين مرحبا أنت إقصير وهالي مرحبا أنت مصباح صدور حاج الحرمين مرحبا يا حبيبي يا محمد مرحبا يا عروس الخافقين حاج الحرمين مرحبا يا مؤيد يا ممجد مرحبا يا إمام القبلتين حاج الحرمين مرحبا من رأى وجهك يشهد مرحبا يا كريم الوالدين حاج الحرمين مرحبا حولك صافي المبرد مرحبا برودنا يوم النشور حاج الحرمين مرحبا أنت حفار الخطايا مرحبا والذنوب الموبقات حاج الحرمين مرحبا أنت ستار المساوي مرحبا ومقيل العثرات حاج الحرمين مرحبا يا ولي الحسنات مرحبا يا رفيع الدرجات حاج الحرمين مرحبا كفر عني ذنوبي مرحبا وأوفلي عن سيئات حاج الحرمين مرحبا عالم سر وأخفى مرحبا مستجيب الدعوات حاج الحرمين مرحبا ربي ارحمنا جميعا مرحبا يا مرحبا
بجميع صالحات حاج الحرمين مرحبا. الصلاة والسلام عليكم يا رسول الله يا حبيب الله يا رحمة للعالمين يا سفير المذنبين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم.